بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في قناتنا قناة كروشيه كورنر. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفني أو تشوف القناة، أنا اسمي ريم حبيب. أتمنى طبعا إن فيديو النهاردة يعجبكم. أتمنى تشرفوني وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان إن شاء الله وبإذن الله يوصلكم كل جديد في القناة. النهاردة وإن شاء الله وبإذن الله هنعمل مع بعض الشنطة اللي قدامنا دي شنطة بغرزة الألماس. أتمنى إن انتوا تجربوها ونعملها مع بعض وتقولوا لي رأيكم فيها ايه. الشنطة دي أنا عملتها في خيط قطن، مقاس 16. تمام. انتي ممكن تعمليها بالخيط اللي انتي تحبيه واللي يريحك. تمام. فإن شاء الله وبإذن الله هنبتدي مع بعض ونشوف الفيديو ازاي، وطريقة إن شاء الله تكون سهلة وبسيطة. هنبتدي مع بعض ونقول بسم الله. هنبتدي مع بعض ونشوف ازاي هنبتدي نشتغل مع بعض الشنطة اللي وريتها لحضراتكم. هنحتاج معانا الخيط المناسب للشغل، الخيط اللي هتختاريه طبعا لانك تشتغلي بيه الشنطة. هنعوز ابرة وهنعوز علامات ترقيم. نصيحة زي ما كنت دايما بقول ان ساعات لما بيبقى معانا الخيط متماسك فبنعوز ابرة واسعة. لا، في الشنط الموضوع بالعكس، لو احنا عندنا الخيط نجيب الابرة اقل درجة او درجتين عشان يبقى الشغل متماسك اكتر، لان الشنطة بتعوز تبقى متماسكة اكتر. فانا اخترت دلوقتي خيط قطن مقاس 16. هبتدي اشتغل بيه ونجرب مع بعض ونشوف النتيجة هتبقى شكلها ايه. هبتدي باني بسم الله هبتدي اعمل عقدة البداية معايا بالشكل ده كده. تمام. وهبتدي اعمل 27 غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. تمام. 1 2 3 4 5 6 7. وده هيبقى الجزء بتاع القاعدة بتاعتي او بداية اول القاعدة بتاعتي. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اطلع 3 سلسلة. 1 2 3 بالشكل ده. تمام. هاجي هعد 1 2 3 وفي الغرزة الرابعة هدخل اعمل 2 عمود. 1 2. تمام بالشكل ده كده. هجيب علامة الترقيم بتاعتي في أول مكان هبتدي أحدده عندي في السلسلة التالتة هنا. تمام. يبقى ده أول مكان للتزايد. المكان التاني هيبقى العمود اللي بعده. يبقى أنا كده حددت أول مكانين للتزايد بتاعي اللي هيبقى فيها التزايد بعد كده. هبتدي أعمل إيه؟ هبتدي أعمل عمود في كل سلسلة لحد ما أوصل لآخر سلسلة في السطر. تمام؟ يبقى هبتدي بالشكل ده كده. هبتدي أعمل عمود في كل سلسلة بالشكل ده. تمام. هخلص لحد ما أوصل لآخر السلسلة وأرجع لحضراتكم تاني. ورجعنا بعد ما اشتغلت الجزء اللي قلت لحضراتكم عليه على طول السلسلة. اشتغلت في كل سلسلة اشتغلت فيها غرزة سوري عمود واحد. تمام. فأنا جيت هنا اللي عندي آخر سلسلة في العمود دي هشتغل فيها 5 عمود. تمام. يبقى دي 1 2 3
4 آخر عمود 5 بالشكل ده كده. هنا هنحدد أماكن التزايد بتاعتي. تمام. أول مكان عندي هيبقى العمود اللي في النص، أدي 1 2 3 4 5. يبقى العمود اللي في النص ده هيبقى فيه تزايد بعد كده. تمام. العمود اللي قبله هيبقى فيه تزايد. العمود اللي بعده هيبقى فيه تزايد. يبقى أنا كده حددت مكان التزايد بتاعي بالشكل ده كده. يبقى في ال3 أعمدة اللي في النص احنا عندنا هنا 5. سبت أول عمود، التاني والتالت والرابع فيهم تزايد، الخامس مفيهوش تزايد. هبتدي أكمل لحد ما أوصل لأول عمود أنا اشتغلته هنا. نشوف هنعمل ايه. ورجعنا بعد البريك بعد ما اشتغلنا كل السطر معانا بالشكل ده، باني رجعت كل السطر، عملت فوق قصاد كل عمود عمود. تمام. انا وصلت هنا لاول نقطة البداية خالص اللي ابتديت فيها اول سلسلة انا اشتغلت فيها 2 عمود. يبقى هشتغل فيها 2 عمود تاني. يبقى دي 1 2. تمام. هشيل العلامة بتاعتي هنا وهبتدي اقفل السطر بتاعي في ال3 سلسلة دي واعمل منزلقة بالشكل ده كده. تمام. يبقى انا عملت هنا التزايد في ال3 أعمدة اللي في النص. هعمل هنا التزايد، ادي عمود التاني وادي التالت، يبقى هنا في تزايد في العمود اللي قبل الاخير من السطر. تمام. طبعا هجيب علامة الترقيم، هبتدي اطلع 3 سلسلة، 1 2 3. تمام. هنا اول تزايد عندي، كل تزايد او كل سطر او كل عمود هعمل فيه تزايد هعمل فيه 3 أعمدة. يعني انا دلوقتي عندي الدور دوت هبتدي اعمل ادي اول عمود الاساسي، ادي العمود التاني. تمام. وهنا التالت هعمله في اخر السطر. هحط علامة الترقيم طبعا بتاعتي فوق ال3 سلسلة بالشكل ده. تمام. هشيل العلامة هنا، العمود ده فيه تزايد، يبقى هعمله بدل ما هعمله عمود يبقى هعمله 3 أعمدة. يبقى ادي 1 2 3 بالشكل ده كده. يبقى مكان ما انا عامله علامه الترقيم بتاعتي هيبقى العمود فيها هيبقى تزايد 3 أعمدة. طب تمام. انا حددت اول واحد عندي اللي هو ال3 سلسلات دايما دوت فيه تزايد. طب هحدد العمود هنا فين؟ العمود اللي في النص. انا عملت 1 2 3، يبقى العمود التاني هو اللي هيبقى فيه تزايد السطر اللي بعده بالشكل ده كده. تمام. هبتدي اعمل كل الاعمده اللي بعد كده عمود واحد، ما عدا علامات الترقيم هيبقى 3 أعمدة. هخلص السطر وارجع لكم نشوف هنعمل ازاي. ورجعت لحضراتكم بعد ما خلصت السطر بتاعي بالشكل ده كده. زي ما انتوا شايفين اني عملت فوق كل عمود عمود. انا جيت هنا لمنطقة التزايد بتاعتي، هقابل اول علامة تزايد عندي هشيلها. تمام بالشكل ده. وهعمل فوق العمود 3 أعمدة. يبقى بالشكل ده هنا فوق العمود دوت هعمل 1 2 3. يبقى ده أول تزايد عندي في الجزء التاني. تمام. هجيب العلامة بتاعتي، أنا اشتغلت هنا 1 2 3 أعمدة. العمود اللي في النص هحط فيه علامة الترقيم عشان دوت اللي في السطر الجديد هعمل فيه التزايد. هنتقل للعمود اللي بعده اللي فيه التزايد بالشكل ده كده. هبتدي اشتغل 3 أعمدة.
يبقى ادي 1 2 3 بالشكل ده كده. تمام. هحدد العمود اللي في النص من ال3 أعمدة، ادي 1 2 3، يبقى العمود اللي في النص هو اللي هيبقى فيه التزايد في السطر الجديد بالشكل ده كده. تمام. اتمنى طبعا ان الفكرة ابتدت توضح لحضراتكم. هشيل العلامة الثالثة وابتدي اعمل في العمود هنا 3 أعمدة، يبقى دي 1 2 3 بالشكل ده. هجيب العلامة بتاعتي عشان ما اتلخبطش، ادي ال3 أعمدة، يبقى العمود اللي في النص هو اللي هيبقى فيه التزايد في السطر الجديد. يبقى انا كده حددت ال3 أسطر اللي هتطلع فيها التزايد في السطر الجديد. يبقى كل مكان من دولت هيبقى فيه 3 أعمدة، غير كده اي عمود هيقابلني في الشغل هيبقى عمود واحد. هخلص السطر دوت واشوف هنعمل ايه في النهاية. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما خلصت السطر بتاعي باني مشيت بالشكل دوت فوق كل عمود عمود لحد ما وصلت للعمود الاخير اللي فيه التزايد. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اشيل علامة الترقيم بتاعتي بالشكل ده كده، وابتدي اعمل ايه؟ اعمل التزايد هنا 3 أعمدة، يبقى ادي 1 2 3. تمام. اجيب العلامة بتاعتي واشوف العمود اللي في المنتصف، ادي 1 2 3، هاخد العمود اللي في المنتصف وابتدي احط فيه العلامة، يبقى ده العمود اللي هعمل فيه التزايد في السطر اللي بعده. انا اول ما ابتديت عملت ايه؟ عملت السلسلة وعملت تزايد واحد بس في اللي بعدها في نفس المكان يعني. فانا دلوقتي المفروض عندي التزايد دايما 3، فهنهي السطر باني اعمل ايه؟ في نفس المكان دوت اللي فيه سلسلة اللي فيه السلسلة ده هبتدي اعمل واحدة كمان عمود. يبقى اول سلسلة عندي او اول مكان تزايد عندي بعمل التزايد فيه واحدة اول السطر وواحدة اخر السطر. تمام. بعد كده هتبان اكتر، يعني هيبان الفرق اكتر. هشيل العلامة بتاعتي وابتدي ادخل هنا واعمل منزلقات بالشكل ده كده. هبتدي اطلع 1 2 3 وهبتدي اعمل تزايد في نفس المكان السطر الجديد. هجيب علامة الترقيم بتاعتي وابتدي احط العلامة بتاعتي بالشكل ده كده. يبقى انا اشتغلت عمود واحد تزايد، في اخر السطر هشتغل العمود الثالث عشان يبقى عندي تماثل. بعد كده زي ما قلت لحضراتكم اي عمود هيقابلني بعد كده، يعني انا عندي هنا 1 2 بقى في هنا 1 2، دول هشتغلهم عمود عادي جدا من غير اي تزايد. يبقى ادي 1 2. تمام. هاجي للعلامة هنا هبتدي اشيلها وابتدي اعمل تزايد 3 أعمدة في نفس المكان. يبقى ادي 1 2 3 بالشكل ده. يبقى انا كده عملت اول تاني تزايد معايا في السطر الجديد. هبتدي طبعا اعد 1 2 العمود اللي في النص هبتدي اعمل العلامة، وده هيكون عندي التزايد اللي في السطر اللي بعده. وهبتدي اكرر بنفس التكرار بالشكل ده اني اشتغل كل الاعمدة عمود واحد، واجي عند نقط التزايد اللي انا حددتها اعمل فيها 3 أعمدة. تمام. وابتدي احدد العمود اللي في المنتصف في التزايد بتاعي هو اللي هيبقى عليه الدور في التزايد في السطر الجديد. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اكرر الخطوات ديت لحد ما اوصل
القاعدة اللي انا عايزاها، المقاس اللي انا عايزاه ومقاس الشغل اللي يناسبني. تمام. فانا هاخد بريك وابتدي اوصل المقاس اللي انا عايزاه، وارجع لحضراتكم نشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت بعد البريك بعد ما اشتغلت معايا القاعدة بتاعتي بالشكل ده، ووصلت للمقاس اللي انا عايزاه بالشكل ده كده زي ما حضراتكم شايفينه. تمام. انا وصلت للمقاس اللي انا عايزاه بعد تكرار 9 اسطر. طبعا دي حاجة ترجع لك. تحديد طول الشنطة، عايزاها كبيرة عايزاها صغيرة، دي حاجة ترجع لك. بس في ملاحظة هناخد بالنا منها واحنا بنشتغل. ايا كان العدد اللي هنوصل له، يعني انا قررت بعد 9 اسطر مثلا انتي عايزة تعمليها اكبر، فهتزودي سطرين 3 او هتنقصي سطرين 3، ايا كان. نخلي بالنا واحنا في اخر سطر نبتدي نعد عدد الغرز الناتجة عندي. انا عندي كام عمود؟ تمام. انا التكرار بتاعي عشان الغرزة تطلع مظبوطة لازم يبقى تكرار العدد 16. تمام. طيب مثلا انا ما وصلتش لتكرار العدد 16، يعني الناتج عندي طلع اقل من تكرار العدد 16 مثلا. زي الدور التاسع، انا الدور التاسع عندي كان ناقص حوالي 4 اعمدة. فانا عملت ايه؟ عملت على كل طرف من الطرفين الطوال بتوعي دول عملت تزايد. عملت هنا تزايد عمودين، جيت في مكان هنا وفي المكان هنا، ثانية واحدة بالظبط كده. في المكان دوت عملت تزايد، بدل ما اعمل عمود واحد في كل عمود عملت عمودين، وفي نفس المكان قصاده الناحية التانية عشان يبقى في تماثل عملت تزايد عمودين. فبقى عندي العدد كامل كده بالمظبوط، انه مضاعفات العدد 16. تمام. فدي حاجة لازم نخلي بالنا منها واحنا بنعمل القاعدة بتاعتنا. لازم التكرار او عدد الاعمدة يكون تزايد العدد 16. لو ما كانش يبقى نعمل زي ما قلت لحضراتكم، تشوفوا انتوا ناقصكم كام غرزة وتبتدوا تعملوا تزايد على مسافات متساوية علشان يبقى العدد معانا مظبوط. هنبتدي من السطر اللي جاي دوت ان شاء الله نحدد ازاي هنعمل الألماسة او رسمة الألماسة في الشنطة. هنبتدي ونشوف مع بعض ونقول بسم الله. هبتدي السطر بتاعي باني اعمل ايه؟ هبتدي اعمل 1 2 3 وهعمل سلسلة الرابعة. يبقى انا عندي كده 3 اول ارتفاع وسلسلة دي الفراغ بتاعي. تمام. هبتدي اسيب اول عمود واشتغل 6 اعمدة بعد كده. يبقى ادي 6 اعمدة ورا بعض، فوق كل عمود هشتغل عمود. يبقى ادي 1 2 3 4 5 6. يبقى بالشكل ده. يبقى انا طلعت اول حاجة 3 عمود، بعدين اشتغلت سلسلة، عملت فوتت اول العمود اللي عليه الدور وابتديت اشتغلت 6 اعمدة بالشكل ده. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل سلسلة، افوت العمود دوت وابتدي العمود اللي عليه الدور وابتدي اعمل 6 عمود تاني. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. تمام. يبقى هي دي الألماسة بتاعتي أولها. يبقى هقفلها بإني أعمل سلسلة وأفوت عمود وأبتدي في العمود اللي بعده أعمل عمود. يبقى هي عندي بالشكل ده كده، دي أولها
ودي اخرها. يبقى دي اول رسمة الماس عندي بالشكل ده. لو عدناهم هنلاقيهم 16 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. تمام. يبقى هبتدي اعمل ايه بالشكل ده؟ هعمل التكرار بتاعي، اني اعمل سلسلة، اعدي اول عمود بالنسبة لي اسيبه، وابتدي في العمود اللي بعده اعمل 6. 1 2 3 4 5 6. هبتدي اعمل فراغ وابتدي اعمل فوت العمود اللي عليه الدور وابتدي اشتغل في العمود اللي بعده. 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده كده هبتدي اعمل سلسلة وافوت العمود اللي عليه الدور وابتدي في العمود اللي بعده واكرر بالشكل ده معايا. يبقى دي تاني الماسة من اول العمود دوت للعمود دوت، يبقى دي تاني الماسة عندي انا كررتها. يبقى التكرار عندي باني هعمل سلسلة، افوت العمود اللي عليه الدور وابتدي اشتغل في العمود اللي بعده، ابتدي اشتغل 6 اعمدة ورا بعض، فراغ افوت فيه عمود وبعدين 6 اعمدة وفراغ. هبتدي بنفس التكرار دوت لحد ما اخلص السطر دوت وارجع لكم نشوف هنعمل ايه بعد البريك. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما اشتغلنا السطر الاول في تحديد الالماسة بالشكل دوت كده. علشان يبقى الشغل عندي مظبوط او ان انا ابقى ماشية بالمظبوط لازم اخلص الدور عندي على سلسلة. تمام. يبقى انا كده عملت الست مجموعات الاخيرة. ابتدي اسيب يتفضل عندي عمود، هعمل فراغ، يبقى عندي عملت فوق سلسلة. هبتدي اعد 1 2 3 في السلسلة الثالثة هبتدي ادخل واعمل منزلقة بالشكل ده، فيبقى عندي الفراغين اللي بيتكونوا بين كل الماسة والماسة. تمام. يبقى لازم الشغل بتاعي ينتهي على 2 فراغ، اول فراغ في السطر واخر فراغ في السطر، يبقى كده الشغل عندي بالمظبوط. هبتدي السطر اللي بعده، هطلع 1 2 3 في السلسلة دي هبتدي اشتغل عمود، هبتدي اشتغل سلسلة بعد العمود سلسلة. تمام. عندي انا هبتدي ال6 اعمدة دول، هبتدي اتجاهل اول عمود فيهم وابتدي اشتغل فوق كل عمود هيقابلني عمود. يبقى دي 1 2 3 4 5. يبقى انا كده اشتغلت، كان عندي 6 اشتغلت 5. هبتدي اجي في السلسلة هنا هبتدي اعمل العمود السادس و7 8 9 10 11. يبقى انا كده اشتغلت 11 عمود ورا بعض من غير اي فراغ بالنسبة لي. تمام. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل سلسلة. تمام. عندي هنا اخر عمود في ال6 اللي في السطر اللي قبله، هتجاهل العمود دوت
واجي في السلسلة اللي بعده ابتدي اعمل عمود. فوق العمود هعمل عمود بالشكل ده، فوق السلسلة هعمل عمود. تمام، واضح كده لحضراتكم؟ يبقى انا هنا العمود اللي عندي دوت انا عملت في السطر اللي بعده 3 اعمدة، في السلسلة اللي قبله عمود، فوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود. هبتدي اعمل سلسلة واتجاهل العمود اللي عليه الدور، وابتدي من تاني عمود ابتدي اعمل 11 عمود. 1 2 3 4 5. تمام، في السلسلة اللي هتقابلني هعمل العمود السادس، في العمود اللي بعده هعمل السابع، العمود اللي بعده هعمل الثامن، التاسع، العاشر، ال11. تمام، يبقى انا كده عملت 11 عمود ورا بعض. يبقى انا عندي 11 عمود ورا بعض، سلسلة 3 اعمدة، سلسلة 11 عمود. تمام، يبقى هو ده التكرار بتاعي. يبقى هعمل كده السلسلة، اتجاهل العمود اللي عليه الدور، في الفراغ اللي هيقابلني هعمل عمود، فوق العمود هعمل عمود. تمام كده، فوق السلسلة هعمل عمود. يبقى انا كده عملت 11 عمود، سلسلة 3 اعمدة. يبقى هبتدي اعمل سلسلة واكرر اني اعمل في المجموعة اللي بعدها 11 عمود ورا بعض. هو ده التكرار بتاعي بتاع السطر ده. هخلصه لحضراتكم وارجع لحضراتكم تاني نشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما اشتغلنا السطر التاني في تحديد الألماسة بالشكل ده. يبقى انا لازم الدور عندي يخلص على سلسلة. تمام، واتجاهل اخر عمود عندي في المجموعة الستة اللي هم الستة اعمدة، وابتدي اعمل في الفراغ اللي تحت دوت عمود بالشكل ده كده. يبقى ده العمود الثالث للمجموعة بتاعتي اللي انا ابتديت اعملها. هعد 1 2 3 في الثالث عمود، في ثالث سلسلة هبتدي اعمل منزلقة بالشكل ده كده، ويبقى عندي اتكونت في الجزء دوت 3 اعمدة. تمام، يبقى هبتدي اطلع 1 2 3. تمام، فوق العمود دوت هشتغل عمود، يبقى ادي العمود التاني. فوق الفراغ هشتغل عمود، هعمل سلسلة. تمام، اتجاهل العمود اللي عليه الدور وابتدي اشتغل 11 عمود. بدل ما هيبقوا 11 عندي هيبقوا 9 اعمدة، علشان انا دايما هتجاهل اول عمود واخر عمود. يبقى عندي التكرار بتاعي اني هبتدي اعمل فوق العمود عمود، يبقى ادي 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى انا كده ال11 عندي عمود اللي في الدور اللي قبله او في السطر اللي قبله بقوا عندي 9 في السطر ده. هبتدي اعمل فراغ او سلسلة واتجاهل اخر عمود، واجي في السلسلة اللي بعده ابتدي اشتغل عمود، يبقى دي 1، واشتغل فوق ال3 اعمدة 3 اعمدة.
2 3 وفي الفراغ اللي بعده اشتغل عمود. يبقى انا عندي ال 11 بقوا 9 والتلاتة هنا بقوا 5 في السطر اللي بعده. يبقى انا بنقص في مجموعة وبزود في المجموعة اللي بعدها. هيبقى التكرار عندي بالشكل ده. يبقى هبتدي اعمل سلسلة واتجاهل عمود واشتغل 9 اعمدة ورا بعض. تمام. هاجي في الفراغ هنا هتجاهل اخر عمود واعمل سلسلة واشتغل فوق الفراغ الاول دوت عمود، فوق ال3 اعمدة عمود، وفوق الفراغ عمود. يبقى هو دوت التكرار بتاعي للسطر ده. هخلص السطر ده وارجع لحضراتكم ونشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما خلصنا السطر اللي احنا كنا شغالين فيه. يبقى انا وصلت هنا لاخر حاجة هعملها اني هعمل سلسلة. تمام. وهاجي في الفراغ هعمل عمود، فوق اخر عمود هعمل عمود. تمام. واجي هنا اعد ال3 سلاسل عندي 1 2 3 وادخل واقفل بمنزلق. تمام. هبتدي اطلع الدور اللي بعده او تالت دور في تكوين الألماسة. 1 2 3 هشتغل فوق العمودين كل عمود عمود. يبقى بالشكل ده. يبقى ادي عمود التاني، الفراغ اللي عليه الدور هبتدي اشتغل فيه عمود بالشكل ده كده. تمام. يبقى انا اشتغلت دلوقتي 4 اعمدة. هبتدي اشتغل فراغ. تمام. عندي انا اشتغلت تحت 9 اعمدة، هبتدي اخليهم 7 لاني هتجاهل اول عمود واخر عمود. يبقى انا كده عملت فوق سلسلة، هتجاهل اول عمود وابتدي اشتغل 1 2 3 4 5 6 7. تمام. هيتفضل عندي عمود تحت. تمام. في او السطر اللي قبله هبتدي اعمل فراغ وهتجاهله وانتقل للفراغ اللي انا عملته او السلسلة اللي انا عملتها قبل كده وادخل فيها واعمل عمود. تمام. ال5 اعمدة هعمل فوق كل عمود عمود. اتنين 3 4 5 بالشكل ده كده. تمام. هتقابلني الفراغ هعمل فوقه عمود. يبقى انا كده حولت عندي ال5 اعمدة اللي في السطر اللي قبله ل7 اعمدة في السطر ده. هبتدي اعمل فراغ وانتقل للمجموعة ال9 اعمدة بتوعي. اتجاهل اول عمود واشتغل 7 اعمدة ورا بعض. 1 2 3 3 4 5 6 7 بالشكل ده. تمام. هاجي اعمل سلسلة واتجاهل اخر عمود في ال9 عندي وابتدي فوق الفراغ اللي بعده ابتدي اعمل عمود، وفوق ال5 اعمدة هعمل عمود، وفوق الفراغ هعمل عمود. يبقى انا كده عندي مجموعتين 2 بيتكونوا من الاعمدة.
المجموعة الأولى اللي كانت 6 و6 وبعدين بقوا 11 بقوا 9 هيبقوا 7. تمام. وعندي المجموعة اللي ابتدت بعمود واحد بعدين 3 أعمدة 5 أعمدة 7 أعمدة. هبتدي أكرر التكرار دوت معايا طول السطر دوت وأخلصه وأرجع لحضراتكم ونشوف هنعمل إيه بعد كده. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما وصلنا خلاص لآخر آخر مجموعة اللي هي آخر 9 أعمدة عندي. تمام. اشتغلت فوقهم 7 أعمدة بالشكل ده كده. هبتدي أشتغل فراغ. تمام. وآجي فوق الفراغ اللي هيقابلني أبتدي أشتغل عمود 2 فوق العمود عمود وفوق العمود عمود بالشكل ده 3. تمام. هيقابلني العمود اللي هو 3 سلسلة. هبتدي أعد 1 2 3 أدخل فيه بالشكل ده وأقفل السطر بتاعي بالشكل ده. يبقى هيبقى تكون عندي في آخر مجموعة 1 2 3 4 5 6 7 أعمدة. يبقى أنا كده قفلت المجموعة بتاعتي اللي أنا ابتديتها من أول الدور بإني عملتهم 7 أعمدة. هو ده هيبقى التكرار بتاعي، إني هبتدي أشتغل بالشكل ده. مجموعة هتزيد عندي عمودين ومجموعة هتقل عندي عمودين. يبقى السطر اللي عليه الدور هنشتغله ازاي؟ هبتدي اطلع 1 2 3 بالشكل ده. هشتغل فوق ال3 أعمدة. يبقى ادي 1 2 3 بالشكل ده كده. تمام. هيقابلني الفراغ هشتغل فيه عمود. يبقى انا كده ابتديت ادي عمود زيادة في المجموعة اللي عندي. تمام. هبتدي اشتغل سلسلة واتجاهل العمود دوت. انا عندي طبعا المجموعة هنا 1 2 3 4 5 6 7. هتجاهل اول عمود واخر عمود يبقى هيبقوا عندي 5 أعمدة. يبقى هبتدي اتجاهل اول عمود اشتغل 5 أعمدة. 1 2 3 4 وادي 5 عمود بالشكل ده كده. يبقى المجموعة اللي عندي دي بقت 5 أعمدة. تمام. هعمل فراغ او سلسلة هبتدي اعمل سلسلة واجي في الفراغ اتجاهل العمود ده وفي الفراغ دوت ابتدي اعمل عمود. تمام. فوق ال7 أعمدة اللي عندي دول هبتدي اشتغل 7 أعمدة. يبقى دي 1 2 3 4 5 6 7. تمام. هيقابلني الفراغ دوت هشتغل فوق عمود بالشكل ده كده. يبقى انا كده عندي ال7 بقوا 9 أعمدة بالشكل ده كده. وعندي هنا ال7 أعمدة هيبقوا 5 أعمدة. يبقى هعمل سلسلة بالشكل ده اتجاهل العمود دوت وابتدي اشتغل 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. هشتغل سلسلة وابتدي اكرر باني ابتدي اخلي ال5 أعمدة 7 والسبعة هنا ال7 أعمدة هخليهم 9.
انا عندي هنا دول 7، 1 2 3 4 5 6 7. دول هيبقى هزود هنا عمود وهزود هنا عمود، يبقوا عندي 9 أعمدة. وعندي المجموعة ال7 دي هيبقوا 5 أعمدة، بإني أتجاهل أول عمود وآخر عمود. هو ده التكرار بتاعي. تمام. وهو دوت شكل ابتدى يبان عندي، شكل الألماسة عندي. مش عارفة واضحة ولا لا لحضراتكم، بس ان شاء الله هتبان معايا في الشغل. هخلص السطر دوت ان شاء الله، ويبقى كده احنا خلصنا جزء من الشنطة، عشان هي هتبقى طويلة قوي، فيديو هيبقى طويل قوي. فان شاء الله وبإذن الله هنكملها مع بعض واحدة واحدة وبشويش. يبقى انا كده خلصت الجزء الاول للشنطة بتاعتي. ويبقى كده احنا هنبقى وصلنا لنهاية الفيديو دوت. هنكمل الشنطة على اجزاء تانية ان شاء الله وبإذن الله. اشوفكم على خير ان شاء الله. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون عجبكم. لو فيديو النهاردة عجبكم شرفوني بانكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. شرفوني باني اشوف تعليقاتكم على الشغل ان شاء الله وباذن الله. هنكمل مع بعض في فيديو تاني بقية اعمال الشنطة. اشوفكم على خير باذن الله في فيديو جديد. سلام عليكم.